الفيديو هذه نحكيو على ان سوجي عندي بزاف ما حكيتش عليه هو لو سبور. دونك لو تيم تاع لا فيديو هذه هو لو سبور، لا مسكولاسيون، لا بوكس، يعني تو سكي كونسيرن لو سبور ان جينيرال. داكور، يعني الفلسفه تاعي واش تعلمت من هذوك كاع لي زاني تاعي في لو سبور، من لا مسكولاسيون، من لا بوكس، من كلش. داكور، يعني كيفاش نشوفوا لو سبور، كيفاش نخليو لو سبور ينفعنا. داكور، باسكو قادر دير السبور وقادر ما ينفعكش نورمال. السبور ماشي معناتها كي دير سبور معناتها راك اون بون سونتي، معناتها تكون بيان صحيه، الصحه تاعك تكون مليح. نو، قادر دير سبور وما تعرفش دير سبور، قادر دير سبور وهذاك سبور راح يضرك. فوالا، فهمتوني ابوبري. دونك لو سوجي تاع لا فيديو على هاد لا تيماتيك تاع الفلسفه تاع لو سبور. دونك بيان سور نحكي على ليكسبيريونس تاعي، نحكي يعني شغلت اسكو كاين، اسكو لو سبور ينفعنا في لا سونتي، اسكو كيفاش ينفعنا، كيفاش العفايس اللي ما لازمش نديروهم، العفايس اللي نديروهم. فوالا، اسكو فوالا، والعفايس سورتو لو سبور باش ينفعنا ا لونغ تيرم، يعني بالمدى الطويل كيفاش نديرو باش ينفعنا لو سبور. سي تري تري امبورطون باسكو جينيرالمون حنا نخممو في لو سبور هذاك لو مومون اللي نديرو فيه ينفعنا بيان سور بسيكولوجيكمون وفيزيكمون، بصح ما نخمموش على المدى الطويل. هاد الصوالح هادو يعني جينيرالمون يصراو كون سي ترو، ماشي كون سي با كون سي ترو طار، يعني كيفوت عليك الحال، مي شغل تبدا تعلم هاد الصوالح كي تكون ابخي 5 6 ans ديكسبيريونس بلا اكثر، تبدا تفيق على روحك، تفيق وي لازم ندير لي زيتيرمون، وي ظهري بدا يسطر، وي لي زيبول تاعي لازم نعس روحي، لازم فوالا. جينيرالمون ما نخموش فيهم في الاول، جينيرالمون في الاول كاع نخمو على لو كوتي استيتيك، نحوسو على جوج لي بيان في، او ما نخموش بزاف في هاد الصوالح. بيان سور لو سبور، ليكسبيريونس اللي عندي انا نحكي على شويه ابوبخي ليكسبيريونس تاعي. دونك اسموني حمزه، صافي كاش 13 بديت في لاج تاعي كان 16 سنه، ودروك في عمري قريب 29 سنه، نقولو 29 سنه. دونك من 16 سنه و 29 سنه راني ندير في سبور، مسكولاسيون، بوكس، فوت كي كنت صغير، كيك بوكسينغ، مواي تاي. دروك هاد الايامات هادو توال بدات شويه ام كيف بوندون 6 موا. دونك لا ماجوريتي تاع الوقت درت بلوس لا مسكولاسيون، كاين بلوس مسكولاسيون، لعبت فوت، ابري لا بوكس، ابري كيك بوكسينغ، ابري مواي تاي، ابري هذا الوقت اللي يعني مديتو لهاد لي دومين هذا. دونك راني نقصت من المسكولاسيون، الفوت مانيش كاع نلعب، و بوكس، كيك بوكسينغ ومواي تاي. بريف، ولا مسكولاسيون كنت كوتش كيف بوندون 4 ans، بوندون 4 سنين. دونك فوالا، دونك عندي une expérience، عندي une approche le domaine هذه كي شغلت approche personnelle انا درتها، و approche personnelle بصح يعني كيما يقولوا بالركول، يعني راني نشوف الناس راهم يديروا سبور، راني نشوف الناس يطلعوا، راني نشوف الناس اللي كوتشيتهم، الناس اللي ندير لهم دي كونساي، الناس اللي بروش، نشوف كيفاش يشوفوا سبور، كي نقصر معنا في لا سال، كاين عباد نشوفهم في لي سال depuis longtemps، صافي شحال 13 ans، صافي 13 سنه من راني ندير في la musculation minimum 4 fois 5 fois par semaine, donc ça fait bien longtemps que l'année dernière. Bref, donc on a à peu près genre بالخنفوت على واش درت l'expérience تاعي في الدومين. ابخي ندخلوا في صلب الموضوع. الفيديو هذه تكون طويله، مانيش راح يعني نحكي على هذا السوجي في 5 دقائق ولا 6 دقائق، انا نحكي عليه في بليزيور فيديو كالعاده، كنا توجور ندير بليزيور فيديو وحده نقسمها بليزيور فوا. دونك لي جامي شاف الفيديو تاعي، انا ندير نحكي على لو تريدينغ، التداول، نحكي على لو سبور كيف و لي لا بلوبار، يعني العفايس اي عفسه نقدر نعاون بها كاش يعني الناس نحكي عليها، مي جينيرالمون سي تريدينغ و لو سبور. فوالا، دونك نحكي على ليكسبيريونس تاعي فيت في. بديت دونك في لاج دو 16 بديت لا مسكولاسيون، كنت نلعب بالون. ابري كانوا عندي على بالكم في لو كور هيومان اي واحد عنده دي بوين فور وعندنا دي بوين فابل. لي بوين فور سي دي موسكل اللي يبطاو باش يطلعوا، يبطاو باش يديفلوباو، وكاين دي بوين فور سي دي موسكل ولا دي قادر يكون موسكل، قادر تكون حاجه واحده اخرى. داكور، كاين عباد يسون البوين فور تاعهم هي لوندورونس، سي با ان موسكل، سي جوست لوندورونس. كاين عباد ما يعياوش، سيغمون نعرفو كاع نعرفو واحد ولا زوج تلقاه يتكيف يدير كلش بصح يجري وما يعياش. دونك لو بوين فور تاعو هي لوندورونس. كاين عباد كاع تصرالنا كاع عندنا بوين فابل، باغ اكزومبل عندنا لي مون اللي يبطاو باش يطلعوا، كاين عباد لي باك يبطاو باش يطلعوا. فوالا، دونك هادو لي سي دي بوين فابل. فوالا، لي بوين فور بالخف يطلعوا لا مورفولوجي تاع العبد. فوالا، كانوا عندي دي بوين فابل دي بوين فور. لي بوين فور تاعي هما لي جون، و لي بوين اون فادير لي بوين فابل، كنت من رقيق ومن
كانوا عندي les jambes très puissants, les mollets ou les quadriceps كلش. Donc l'entraîneur قال لي دير la musculation cool شويه, طلع هاد développer هاد le corps باش تكون équilibré شويه. Parce que كنت نجري rapidement, كان عندي une vitesse, عندي نجري très très rapidement, بصح ما نكونتروليش رجلي. يعني ما عنديش ان كونترول في لا فيتاس هذيك. وعلاش؟ باسكو مانيش حاط رجلي في الدار، لازمني بلوس ديكيليبر، بلوس دو بوا، لازم ديفلوبي هذاك الكوتي الفوقاني. شغل دير موتور تاع اف 1 تاع فيراري تحطها في ار 4، دونك سي با بوسيبل. بريف، دونك بديت لا ميسكولاسيون، بديت دون دي كونديسيون يعني ما نحكيلكمش، يعني سال دو سبور تاع البلديه يعني صغيره ما كاينش منها كاع، موسخه ما نحكيلكمش. يعني سي بور سا يعني شو اسي فيير بلي ما حبستش، باسكو ديجا كي بديت دون دي كونديسيون ما كاش منهم. يعني فريمون لازم تكون فريمون موتيفي باش ديرها، باش تكمل يعني دير لو سبور في هذوك لي كونديسيون. جو بونس سي لا رياليتي تاع حقيقه تاع بزاف العباد في الجزائر، سي كو ما عندناش ما عندناش بلايص نديرو فيهم هاد الصوالح. سبورنا سي با بيان، مي بون واحد لازم يعني ما يشتكيش بزاف ويتاقلم على حساب واش عنده. Pendant 3-4 mois درت في لاصال، ابخي غلقت، ابخي وليت ندير بوا دو كور بوندون عام بالك، دير لي بومب، دير لي بار فيكس، ما حبستش يعني فريمون ما حبستش. كنت بريسك كل يوم، كانوا عندي بالك 2-3 جور دو ريبو بار سيمين، كنت اكوتي لعب فوت، لعب بالون. ابخي كيف كملت بوا دو كور، ابخي في لا فاك سي بوا دو كور بوندون تري لونطون، كنت بوا دو كور بالك 2 ans هكاك. Après, لقيت une salle, بديت ندير في لا salle pendant 3-4 ans. مانيش بون مانيش راح نعطيكم لي دات اكزاكت ومن الوقت اكزاكت، باسكو صافي لونطون عندي بزاف يعني نسيت. و انا ندير لكم دي فوتو دي فيديو يعني تاع من الارشيف، يعني من الارشيف تاعي، باش تشوف ابوبري الفيزيك تاعي كيفاش ولا ليفولوسيون تاع الفيزيك تاعي. نسي ندير دي دات في هذوك لي فوتو باش ابوبري تكونوا على بالكم. Bref, donc لقيت une salle de 3-4 ans. Après, جيت هنا en France. jamais حبست musculation، بديت la boxe. درت pendant 4 ans هكاك la boxe، 4 سنين. بصح كنت ندير فريمون، جيتي تري كنت مهبول على لا boxe، يعني كنت نحبها مي جامي كانت عندي لوكازيون، باسكو ما كانوش عندنا دي سال دو بوكس وين كنت ساكن. انا كنت ساكن dans une petite ville اسمها داموس، ما عندناش لي زانفراستركتور تاع سبور، ولا ما كاش مالوغوزمون. دروك سا ايفولوي الحمد لله، مي واحد الوقت ما كان والو، زيرو. بريف، درت لا بوكس، درت اون كلوب بوندون 6 mois. ابخي مع الخدمه ما كانش الوقت، وليت نونطريني وحدي. دونك حكمت الوقت، وليت نونطريني وحدي، يعني وليت نتعلم وحدي. كاين كلش في انترنت، كلش. يعني الحاجه اللي عاونتني فريمون باش نيفوليو في هاد لي دومين، باش نطلع في النيفو تاعي، سي لا ريبيتيسيون. معناتها عارفه نضل نديرها بليزيور فوا حتى نتعلمها، حتى نميتريزيها، يعني حتى فريمون تولي داخله مع لي كيما يقولوا مع لي زابتيتود ناتوريل تاعي، يعني بلا ما نخمم نديرها لي ريبيتيسيون. و chaque fois نسي شرط ندير في بالي بلي سي با بارفي، جامي نقول في بالي سي بارفي. chaque fois نزيد نتعلم، نزيد ناميليوري حتى ما نلحقش لا بيرفيكسيون. ماش نحاول باسكو سا اكزيست با لا بيرفيكسيون، مي نلحق ان نيفو وين نحس روحي بيان. بريف، دونك مع لا بوكس سيتي لا ميم شوز. كنت ندير دي كومبا مع ناس نعرفهم، نديرو دي سبارينغ بلي كاسك ومنا دي كومبا اماتور ماشي برو. درت دي كومبا، نديرو دي، كنت نونطريني معاهم. ابخي حبست، ابخي وليت نونطريني مع ان جروب تاع ناس دي زامي، نتعلم معاهم كيف. وليت بريسك كل يوم، بالك نقولك 5 ولا 6 fois par semaine كنت ندير لا بوكس. اشاك فوا ندير مسكولاسيون لا بوكس، مسكولاسيون بوكس، يوم مور يوم نتعلم سو انترنت، نشوف دي فيديو، نشوف لي ديتاي. انا نشوف حاجه اللي خلاتني نيفولوي بالخف ونيفولوي بزاف صوالح، سي لي ديتاي. نحوس توجور على لو ديتاي، يعني وعلاش هاد السيد دار هكا، وعلاش دار هكا، وعلاش رجليه دارو هكا، وعلاش لو كور تاعو داير هكا، وشنو هو لا ريسبيراسيون تاعو، كلش كاع لي موفمون. بين قوسين حاب نهضر على عفسه، بيسكو نهضر لكم على واحد لوتو ديداكت، يعني واحد يتعلم وحده، باسكو لو تريدينغ تعلمت وحده، ولا مسكولاسيون تعلمتها وحده. لوتو ديداكت سيو تتعلموا لونجلي. اذا تعرفوا الفرنسي سي بيان، كاين بزاف معلومات دي انفورماسيون بالفرنسي سي بيان، بصح بالونجلي سي انكور ميو. تدخلوا في يوتيوب تكتبوا تريدينغ ولا تكتبوا عفسه، كاين عباد راهم يتمسخروا باش يربحوا لك، يمدوا لك دي انفورماسيون دو باز، يقول لك يا وي سي ان تروك دو اوف. نو، نتوما شوفوا روحوا الناس اللي راهم فريمون باسيوني لو سوجي هذا، شوفوا الناس اللي راهم باسيوني لا مسكولاسيون،
تتعلموا منهم بزاف. الناس اللي هم باسيوني من التريدينغ تتعلموا منهم بزاف، يعني الناس اللي يحبوا الدومين تاعهم. دونك شوفوا الناس اللي هم باسيوني، الناس اللي يحبوا الدومين، الناس اللي يحبوا التريدينغ، الناس اللي يحبوا لا مسكولاسيون، الناس اللي يحبوا لا بوكس، هذوك هما اللي تتعلموا منهم بزاف. ولا ريبيتيسيون سيو، اذا كنتو ديروا في لا بوكس راكم حابين ديروا لا بوكس، لو جاب لازم اشاك فوا تسي جاب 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 جاب، سي لو بروميير تروك اللي ديروا تعلموا في لا بوكس. جينيرالمون العفسه الاولى تعلمها هي الوقفه تاعك، داكور، شوط لا كارت تاعك، الوقفه تاع يعني قبل ما تبالونسي شوط لو بروميير جاب، قبل ما دير العفسه الاولى في لا بوكس تتعلم الرجل لي جو جون تاعك، لا توني تاعك، كاين بزاف صوالح لا كار، وما تفوت لعبة واحدة أخرى. مي هاد الصوالح هادو سي لا ريبيتيسيون، تعاود تزيد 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 حتى تدخلها في راسك. وفي لا مسكولاسيون كيف. بريف هاد لا فيديو هادي يعني بون راني فت على ليكسبيريونس تاعي، بريف بريفمون راني حكيت لكم على ليكسبيريونس تاعي. دونك لو سبور انا كيفاش نشوفو، لو سبور راني نشوف فيه سي اون فيلوزوفي، يعني فلسفة. لو سبور سي اون فيلوزوفي، لو سبور راح يتبعك ملي تبدا لو سبور تاعك حتى تموت، ولا حتى الميدسان يقولك يا ودي ما نقص ولا ما ديش، يعني جو بونس با ميدسان يقولك ما ديش سبور 100%. اذا فريمون كنت يعني ميم تبوجي راسك هكا سي بيان يعني فريمون اذا كنت مشلول بارتو تقدرش دير هذيك حاجه واحده اخرى. مي جينيرالمون ميم تكون مريض بالكونسير، تكون نيمبورط كال مالادي بالقلب، يمدلك شرط ان ريتم تبعو. دونك وعلاش شرط واش نفهموا من هذا شرط لو سبور، يعني واش نفهموا منه، يعني ميم تكون مريض بالكونسير ويقول لك لو ميدسان دير شويه سبور على طون نيفو، سي كو سي دي دوزاج، داكور. لو سبور لازم تستعملو كوم دوزاج، يعني ما كاش حاجه مليحه 100% وما كاش حاجه ماشي مليحه 100%. قادر تكون دير سبور والصحه تاعك ما تكونش يعني لو سبور اللي ديرو ماهوش يعاونك باش تكون عندك صحه. انا جست عليها، يعني لحقت بيا ان بوين وين كنت نهلك في روحي، لحقت بيا ان بوين وين هلكت يعني ظهري لو با دو دو. heureusement دروك يعني j'ai récupéré les erreurs اللي درتهم قبل، دونك جي با دو بروبليم نير سياتيك، مازال لي ان بتي بروبليم تاع لا شوفي، هذا ما كان، بقات لي غير لا شوفي شويه و فوالا جينيرالمون صافا. مي هاد لي زيرو اللي درتهم بكري وعلاه باسكو كنت ندير بزاف سبور وداير في بالي بلي نورمال بيسك راني ندير سبور راني نتهلا في روحي، نو سافا با دير دير سبور راك تهلا في روحك. قادر دير سبور كيما قلت لكم، ما قادرش ديرو بلي ماكش دير فيه مليح، قادر راك دير فيه بزاف، قادر راك دير فيه موان، قادر ما عندكش ميم با ان اوبجيكتيف راك تتبع فيه، راك تافونسي هكاك وبرك. دونك لو سبور سي تو ان دومين. حنا كشغل دايرين في بالنا سي راك دير سبور وخلاص، تروح تجري ولا تروح دير فوتينغ ولا تروح لا سال دو سبور تخدم البيسبس ولا تخدم التريسبس ولا تخدم لي باك وتجي خارج. مي ديغيير كاين اون فيلوزوفي، كاين عفسه يعني تبعها